هاد الموسخه وسخات لي ال box هي والزوينين هادو، وغادي نبدل ليها النجاره والرمله باش يولي داكشي نقي. بصراحة الدراري ما بغيتش نبدل ليها النجاره في الاول، قلت خلي حتى الوليدات ينوض فيهم الزغب، حيت هذا ال plan هذا كان كيوقع في les hamsters، كانوا كاع الناس اللي كيبدلوا لهم النجاره والوليدات باقيين اللحمة، ال femelle كتولي واكلاهم. donc قلت انا مالي ما زربانش، ندير الرملة ديالي ديال المشيشات، ما كايناش الريحة، zéro ريحه الدراري الحمد لله، وخليها حتى تكبر وليداتها ونوض فيهم الزغب بعدا نشونجي ليها. كاين صراحة شوية les besoins، ال box موسخه ولكن الريحة كيف ما قلت لكم zéro. donc الدراري خليكم معنا في هذا الفيديو، هذه فيديو مهمة وفيديو مفيدة ليكم الا بغيتو ديماريو في هذا ال projet ديال فئران التجارب باش تربحوا العاقه. اول حاجة الدراري غتحتاجوا شي soupière. انا بطبيعة الحال راكم عارفيني كنقدر انني ندبر على العباد ب 0 درهم اللي نقدر انني نخدم بهم. اليوم غادي نخدم بهاد ال soupière هذه هي اللي كيكونوا فيها دوك فريزات اللي كيجبعوا عند مول الزريعه. مول الزريعه صاحبي كنتقدم عنده، قلت ليه خلي لي هاد ال soupière، اش كيعطيهم ليا. donc غادي نشدها نحل ال soupière ونحط فيها الوليدات وغتشوفوا معايا الطريقة. اول حاجة جبنا النجاره، تغربيله خفيفة، نهزو داكشي الفوقاني نلقي صافي، ونهزو وليدات ديالنا على بركة الله. يا ربي ما توليش واكلهم ليه. نهزوهم نغامرو ونهزوهم، والله ما عرفت الصراحة واش تولي واكلهم ولا لا. 2 4 6 8 9 10. واش باقي شي حاجة؟ بدا كيكون مزقول ليا شي واحد. 2 4 6 8 10 11، وقال عندها غير 11 الدراري ماشي 12. المهم غادي نزيدوها حتى هي نحطوها مع وليداتها. اجي ريح الموك زقي، جلس، يلا يلا جلسي. نزيدوها نديروها مع الوليدات ونسدو عليها انا واحد شوية. الاحسن انك لا قدرتي تشد هاد ال box هادي دير فيها شي تقابي يكون احسن، sinon ديرها بحال هكا، خلينا نفسها واحد شوية ورد مع البال. هي غالبا ما غاديش تخرج لك من ال box بما ان الوليدات كاينين. صافي انا نخليهم نفسها بحال هكا ونبقى رد معاهم البال. الا بانت لي باغا تخرج غادي نعاود نرجعها. نفيريفي هنا واش كاين شي وليدات. وقيلا كاين عندي 11 الدراري ماشي 12. كاين والو. ودابا غادي نهزو الوليدات ونحطوهم مع خوتهم ونتاكدوا منهم واش كاملين ولا شي واحد ناقص. عندي 11، اجي نحسبوهم. 2 4 6 8 10 11، 4 5 6 7 8. كيتلفوا الدراري صراحة. ايوا من بعد ما حيدنا النجاره والرمله القدام، درت واحد الميكه في يديا وجمعت داكشي حيدتو، نحشو هاد الميكه صافي ها هي راه نقية، نفرشو فيها الرميله والنجاره ديالنا ونحطو الوليدات. خليكم معنا. واش عرفتي على روايحه في هاد الرملة هادي؟ يا سلام، الناس اللي مربين المشاش غيعرفوني علاش داو دابا. والله عرفتي نفعاتني بزاف هاد الرملة هادي، بحيث هناتني الدراري من ديك الريحة الخايبة اللي كانت كتكون في les hamsters. واخا كنبدل النجاره وداكشي mais ديك الريحة راه خايبة. القنات حيت les besoins كيداروا في القنات، هي ديما كتبعد الوليدات ديالها. القنات غنشارجيهم، كثر فيهم شوية الرملة صافي هذا ما كان، ونفرشو النجاره ديالها.